تحيات ابو حمزه. هنا قاعدين برا، هاي امريكا بلاد الكفر، بتموا ذباب الدنيا تمطر. فنحمد الله وشكره، نسجد رب العالمين اللي بعدنا من دوله مسلمه وجابنا هنا الى امريكا الدوله كافره. لازم اسجد بهالمطر، اسجد وحمده وشكره لرب العالمين. فشكرت رب العالمين اللي بعدني من دوله مسلمه جابني هنا الدوله الكافره. حمدك وشكرك يا رب العالمين، حمدك وشكرك يا رب العالمين. الحمد لله، نشكر الله ونحمده. الحمد لله، الحمد لله والشكر. الدولة المسلمة العراق ايش تعطيك؟ تهديد، تهجير، خطف، مستقبل ماكو، امان ماكو. هاي امريكا بلاد الكفر تعطيك الامان والحرية والمستقبل والاحترام والحنان وفلوس. شو تريد تعطيك هنا؟ تنام بالشارع ما حد وياك. قاعد تنطر حياة جنة ما. نحمد الله وشكره، حمدك وشكرك يا رب العالمين. بعدتنا من دولة مسلمة جبتنا هنا الدولة الكافرة. حمدك وشكرك يا رب العالمين، حمدك وشكرك يا رب. بالله هاب، بالله هاب. باي، تحياتكم، باي.